بقى هنتكلم على العظمه الكبيره في الليج. احنا عندنا عظمتين في الليج زي ما كان الفور ارم فيه عظمتين. العظمه الكبيره في الليج هي التيبيا، وهي الموست ميديال. فالتيبيا هي الميديال بون ان ذا ليج، والعظمه الرفيعه اللي هنشوفها بعد شويه اللي هي الفيبولا هي لاترال بون في الليج. ده بالنسبه للارينجمنت، يبقى انا عندي فيبولا لاترال والتيبيا ميديال. نمسك التيبيا الاول ونشوف ان الابر اند بتاعها واللور اند والشافت يبقى دي لونج بون. زي ما قلنا اي بون في الليمس غالبا بتبقى لونج بون ما عدا بعض الاستثناءات. تعالوا نشوف العظمه دي الابر اند الاكسباند ده فيه ايه. اول حاجه هنبص على الابر اند اوف ذا تيبيا من فوق هنا كده انتيريور، وكده ناحيتي انا بوستيريور. على الابر سيرفيس اوف ذا تيبيا هنلاقي ان عندي هنا تو سموث سيرفيس. سموث سيرفيس ده هيبقى اوفال واسمه ميديال تيبيال كوندايل لانه بيستقبل الميديال فيمورال كوندايل، وهنا هيبقى مور سيركولار وده اللاترال تيبيال كوندايل لان بيحمل عليه اللاترال فيمورال كوندايل. يبقى الابر سيرفيس اوف ذا تيبيا upper surface of the upper end of the tibia shows two tibial condyles. ده medial tibial condyle وشكله بيبقى oval، وهنا هو ده lateral tibial condyle وشكله بيبقى circular او rounded. هنا بيستقبل الميديال tibial condyle بيستقبل الميديال femoral condyle وبيحصل بينهم الروتيشن، فده هنا بيحصل الروتاتوري موفمنت بتاعت الفيمر، وده هيفسر لي حاجه كلينيكال هبقى نقولها مع الني جوينت. يبقى هنا بيحصل روتيشن اكتر من هنا، لكن هنا مين؟ بودي ويت ترانسميشن اكتر. اوكي، طيب لو قلنا ان هنا عندي ده الميديال تيبيال كوندايل وده لاترال تيبيال كوندايل، المنطقه اللي بينهم دي بنسميها ايه؟ بنسميها انتر كوندايلر اريا. الانتر كوندايلر اريا انا عدلتها بس عشان نشوف معاكم. الانتر كوندايلر اريا دي كده انتيريور، كده انتيريور، كده ايه؟ بوستيريور. في وسط الانتر كوندايلر اريا هنا في تو تيوبركلز، لاترال تيوبركل اللي هي دي وميديال تيوبركل اللي هي دي، والاثنين دول بيسموهم انتر كوندايلر ايميننس. يبقى في هنا انتر كوندايلر ايميننس الحته العاليه دي، وطبعا اكيد الحته العاليه دي هتدخل في وسط الانتر كوندايلر فوسا بتاعت اللور اند اوف فيمر، والحته العاليه دي اسمها انتر كوندايلر ايميننس متكونه من لاترال تيوبركل وميديال تيوبركل. الانتر كوندايلر ايميننس ده بيقسم الانتر كوندايلر اريا الى انتيرور بارت والى بوستيرور بارت، والانتيرور والبوستيرور بارت دول في ستراكشرز تبقى ماسكه فيهم هنقولها مع الني جوينت. يبقى ده الابر سيرفيس اوف ذا ابر اند اوف ذا تيبيا. راجعوا معايا في ايه بقى في الابر سيرفيس؟ في عندنا هنا هو ده ميديال تيبيال كوندايل بيبقى محمل عليه الميديال فيمورال كوندايل، وهنا لاترال تيبيال كوندايل بيبقى عليه اللاترال فيمورال كوندايل. هنا مور روتيشن، هنا مور بودي ويت ترانسميشن، وبينهم انتر كوندايلر اريا متقسمه بانتر كوندايلر ايميننس متكون من تو تيوبريكلز، لاترال وميديال تيوبريكل، متقسمه الانتيرور اريا وبوستيرور اريا او انتيرور بارت وبوستيرور بارت. بعد كده هنبتدي ان احنا نشوف على الباك اهو، ركزوا معايا، ده الميديال تيبيال كوندايل. على الباك بتاعه هنشوف هنا في جروف اللي هو متلون دلوقتي بالازرق. الجروف ده هيبقى عشان عضله اسمها سيمي ممبرنوزز. مش مهم نحفظ اسم الجروف دلوقتي، لكن لما ناخد السيمي ممبرنوزز هنقول ان العضله دي ماسكه في جروف ورا الميديال تيبيال كوندايل. كل اللي انا عايزه منكم تعرفوا بس اسم ان في جروف هنا ورا الميديال تيبيال كوندايل. بيلو اللاترال تيبيال كوندايل هنا اهو في راوندد فاسيت، وده علشان مين؟ عشان الهيد اوف فيبولا بتركب فيه. يبقى الفاسيت ده بتيجي الهيد اوف فيبولا، يبقى بيلو اللور سيرفيس بتاع اللاترال تيبيال كوندايل هنا في فاسيت علشان مين؟ عشان الهيد اوف فيبولا، عشان يعملوا مفصل مع بعض اسمه ايه؟ سوبيريور تيبيو فيبولار جوينت. سوبيريور تيبيو فيبولار جوينت. بعد كده نيجي من قدام هنلاقي ان بيلو ذا ابر اند من قدام هنا في حاجه اسمها تيبيال تيبروستي، والتيبيال تيبروستي ده الابر بارت بتاعه منه سموث واللور بارت بتاعه رف، وهنعرف ايه اللي بيمسك فيه وايه سبب السموث وايه سبب الرفنس. الحته السموث دي بيبقى فيها برسه، والحته الرف دي بتمسك فيها عضله، تندوم بتاع عضله، وهنا ده بيبقى سبكوتينيوس. ننزل من الابر اند اوف ذا تيبيا هنلاقي ان الشافت بتاعها موستلي تراينجولار. يعني ليه كام سيرفيس؟ تعالوا عدوا معايا، كده سيرفيس وكده سيرفيس وكده سيرفيس. ما عدا اللور اند اوف ذا تيبيا هنلاقي ان في 4 سيرفيس مش 3. ده انتيرو سيرفيس مش موجود بطول التيبيا، بقى بداله فيه بوردر اسمه انتيرو بوردر. الانتيرو بوردر ده بيلقب باسم كمان شن
اوف ذا تيبيا، وده بتاع الخناقات، لما تتزنق في خناقه بنضرب فيه بيوجع الضربه فيه، اسمه الانتيرو بوردر. وده لغايه ايه اللور كوادرانت بتاع الشافت تلاقيه بقى سيرفس، بقى انتيرو سيرفس، مفيش هنا شن. طيب تعالوا نشوف البوردرز والسيرفسز. لو انا قلت ان ده الميديال تيبيال كوندايل اهو، يبقى كل ده ميديال سيرفس. اتاكد منين ان ده الميديال سيرفس؟ لما انزل بيه باللور اند الاقي فيه حته بارزه نازله لتحت على الميديال سايد اوف ذا لور اند، يبقى كل ده ميديال سيرفس. والميديال سيرفس ده سبكوتينيوس نوت كفرد باي ماسلز اكسبت 3 عضلات ماسكين في اوله بس، لكن بقيته سبكوتينيوس. والمنطقه دي بتبقى متغطيه بجلد وسوبرفيشال فاشيا فقط، لان عشان يبقى فيه دي فاشيا لازم يبقى فيه ماسلز. السيرفس ده نوت كفرد باي ماسل، وتاكدوا من رجليكم، حطوا على الميديال سايد اوف ذا ليج هنلاقي في عظمه باينه قوي ان هي فلات ونوت كفرد باي ماسلز. هي دي العظمه اللي بنتكلم عليها اللي هي الميديال سيرفيس اوف ايه اوف ذا شافت. طيب ده الميديال سيرفيس، اتاكدنا اهو من اللور اند بالبروجكشن ده، هنعرف اسمه بعد شويه. طيب اذا كان ده ميديال سيرفيس يبقى ده ايه؟ لاترال، ميديال ولاترال سيرفيس اوف ذا تيبيا. ونيجي من الباك يبقى ده ايه؟ بوستيريور. والبوستيريور سيرفيس في التلت الاولاني منه هنلاقي فيه خط مايل نازل من عند الفاسيت فور ذا هيد اوف ذا فيبولا، والخط المايل ده اسمه سوليال لاين. طبعا هتقول لي يعني ايه؟ في عضله اسمها سولياس تطلع منه، بعدين نبقى نعرفها. المهم اعرفوا لي دلوقتي الخط المايل ده جاي فروم اباف اند لاترال ونازل داونورد اند ميديالي. طيب الخط المايل ده اسمه ايه؟ سوليال لاين. فوقيه منطقه مثلثه انسيرشن بتاع عضله اسمها بوبليتياس ماسل في المنطقه دي، يبقى دي اسمها بوبليتيال سيرفيس اوف ذا تيبيا نتيجه الانسيرشن بتاع عضله اسمها بوبليتياس ماسل. احنا على الباك. من نص السوليال لاين بينزل خط كده اسمه فيرتيكال لاين، والفيرتيكال لاين ده بيقسم الباك بتاع التيبيا الى ميديال بارت ولاترال بارت. ميديال اللي هو ده، ولاترال بارت. طب عرفت ازاي ان ده الميديال؟ نبص تاني في اللور اند هنلاقي البروز ده نازل ميديال. تعالوا نراجع الشافت تاني. الشافت اوف ذا تيبيا از تراينجولار اكسبت اللور بارت منها. تراينجولار يبقى ليه كام سيرفيس؟ 3. طيب السيرفيس ده مين؟ ميديال. عرفت ازاي؟ من هنا. اوكي، ميديال سيرفيس موستلي سبكوتينيوس نوت كفرد باي ماسلز. طب لو ده ميديال يبقى السيرفيس اللي الناحيه الثانيه مين؟ لاترال. ده اللاترال سيرفيس. طب عرفت ازاي انه لاترال؟ لان هنا في نوتش، والنوتش ده الحفره دي بيركب فيها اللور اند بتاع الفيبولا عشان نعمل مفصل اسمه ايه؟ ايوه inferior tibio-fibular joint. طيب لما نمسك التو سيرفيسز دول اهو صباعيني عليهم واروح ماسك كده، يبقى مين السيرفيس اللي ظهر ده؟ يبقى ده بوستير. عايز اعرف فيه 3 كلمات. ان في لاين مايل في اوله من فوق في التلت الفوقاني جاي من الفاسيت فور فيبولا اسمه سوليال لاين، والسوليال لاين ده فوقيه منطقه مثلثه اسمها بوبليتيال سيرفيس عشان بيمسك فيها عضله اسمها بوبليتياس ماسل. من نص السوليال لاين بينزل لاين فيرتيكال وهو اسمه فيرتيكال، بنسميه فيرتيكال لاين، ويقسم الباك بتاع التيبيا الى ميديال بارت ولاترال بارت. بتاكد ان ده الميديال عشان ناحيه مين؟ ناحيه البروز ده اللي هنعرف اسمه حالا دلوقتي. طيب ما دام 3 سيرفيس يبقى في 3 بوردر. اذا كان ده سميناه انتيرو بوردر او شين اوف ذا تيبيا، ده اسمه انتيرو بوردر او شين اوف ذا تيبيا. طيب الانتيرو بوردر الناحيه دي ده ميديال سيرفيس، يبقى البوردر ده مين؟ ميديال. يبقى ده هيبقى اسمه ايه؟ ميديال. يبقى الميديال سيرفيس بين الانتيرو والميديال بوردر. طب اللاترال سيرفيس بين الانتيرو واللاترال بوردر اللي هو ده. ده اللاترال بوردر بتاع التيبيا اللي هو ده. واللاترال بوردر هو الوحيد اللي ممكن اسميه اسم تاني، انتر اوسيوس بوردر، لانه بيطلع منه انتر اوسيوس ممبرين للفيبولا. تمام؟ كده خلصنا معظم الشافت. نيجي بقى في اللور اند. اللور اند اوف ذا تيبيا هنلاقي فيها 5 سيرفيسز. تعالوا نعد. مين السيرفيس ده؟ تقول لي ده تيبيال تيبروستي وده انتيريور، يبقى ده انتيريور سيرفيس. التيبيال تيبروستي اهو ده مواجه للامام، يبقى ده انتيريور سيرفيس. طيب لو كان ده انتيريور سيرفيس يبقى اكيد ده البوستيريور سيرفيس، والبوستيريور سيرفيس عليه جروف. الجروف ده بين البوستيريور سيرفيس والبروز اللي قلت لكم هقول لكم اسمه حالا. الجروف ده فورتندوم بتاع مصل، مش مهم اسمها ايه دلوقتي، لكن في جروف بين البوستيريور سيرفيس وبين البروز ده. نيجي بعد كده ميديالي في بروجيكشن داونورد اسمه ميديال ماليولس.
بيسموه ميديال ماليولس. والناحيه الثانيه من ميديال ماليولس على اللاترال سايد في نوتش اسمه فيبولار نوتش، لان بيركب فيه اللور اند اوف ذا فيبولا في مفصل اسمه انفيريور تيبيوفيبولار جوينت. طب دول 4 انتير وبوستير وميديال ولاترال. فين الخامس؟ انفيريور اللي هو ده. والانفيريور سيرفيس ده بيركب مع اول عظمه في الفوت في مفصل الانكل، يبقى ده انفيريور سيرفيس اوف ذا تيبيا. طيب التيبيا ايه مفاصلها؟ تعالوا نشوف مع بعض. في مفصلين بينها وبين الفيبولا. المفصل الفوقاني ده اسمه سوبيرور تيبيوفيبولار، والمفصل ده اسمه انفيريور تيبيوفيبولار، ادي 2. والابر سيرفيس لوحده بتاع التيبيا مع الفيمر في الني جوينت، واللور سيرفيس بتاع التيبيا مع الانكل جوينت. وطبعا هنلاقي الفيبولا زي التيبيا بالظبط ما عدا مفصل. فنقول تاني مفاصل التيبيا 4 مفاصل. فوق الني جوينت، وهنا السوبيرور تيبيوفيبولار جوينت، تحت انكل وانفيريور تيبيوفيبولار جوينت. الفيبولا نفس المفاصل بالظبط ما عدا مين؟ ما عدا الني. فالفيبولا بوضعها كده لما اجي احط الفيمر من فوق هلاقي ان الفيمر لا تتلامس مع الفيبولا، الفيبولا ما تدخلش في مفصل الني جوينت، ما تشاركش فيه. اوكي، يبقى دي المفاصل بتاعت التيبيا بتاعت الفيبولا. طيب ازاي اعرف رايت من ليفت؟ هنقول التيبيا والفيمر بالمره. الابر اند اوف ذا تيبيا اهو معروف ان هو فيه 2 تيبيال كوندايلز وفيه الانتر كوندايلر اميننس واريا، واضح جدا ان ده الابر اند. واللور اند هو فيه البروز اللي على جنب واحد اللي هو الميديال ماليولس. عرفت ابر من لور. نيجي انتيرو من بوستير. انتيرولي هنا في تيوبروستي اسمها تيبيال تيوبروستي، ونازل منها انتير بوردر اللي هو الشين اوف ذا تيبيا. يبقى كده قدام وكده ايه ورا. بعد ما عرفت فوق من تحت وقدام من ورا، فاضل ميديال من اللاترال. اوضح حاجه تبين ميديال من اللاترال اللي هو اللور اند. العظمه دي ميديالي والنوتش ده لاترالي، يبقى العظمه دي تركب رايت. يبقى العظمه دي تركب رايت. لو جينا الفيمر بصينا بنفس الطريقه، انا عايز اعرف 3 كلمات. فين فوق من تحت؟ ودي واضحه جدا في الفيمر. في الميديال من اللاترال؟ ودي واضحه جدا في الفيمر. تمام، ادي ابر وادي لور. طب كده ميديال ولا لاترال؟ الهيد بصه ايه؟ ميديالي، والجريتر تروكانتر لاترال. اللور اند عايز اعرف منه قدام من ورا. يقول لي التو فيمورال كوندايلز من قدام فيوز مع بعض، وده السيرفيس ده اسمه باتيلر سيرفيس عشان بيركب عليه عظمه اسمها باتيلا. واللاترال فيمورال كوندايل مور انتير، يعني مدي بروز امامي اكتر. وافتكروا المعلومه دي عشان لما نيجي للني جوينت هفكركم بيها. طب ده لقدام، ما نشوف الباك يمكن ما نقدرش نميز بينهم. لا، في فرق كبير بين الفرونت والباك بتاع اللور اند. الباك في فصه دي بقى اسمها انتر كوندايلر فصه، فده بيأكد ان ده الباك. كده يبقى تركب برضو رايت. يبقى العظمتين دول هيبقوا رايت. كده خلصنا التيبيا والفيمر.